نزلت عليك من الإله مهابة فاضت على أحد فمال وأجفلها. يا ودود، لو لم تسكنه برجلك قائلا أثبت لأصبح ذائبا متحللا. لو كان قلبي تحت نعلك موطئا وتدوس رجلك فوقه لتبتلا. فلأنت أرأف من عطوف مرضع غمرت بدرتها وحيدا أعولا. ولأنت أجمل يا محمد خلقة وأجل أخلاقا وأطيب منهلا. إن النساء وكن قبلك حطة، إن النساء وكن قبلك متعة، إن النساء وكن قبلك سلعة أضحين في أنوار شرعك مشعلا. أنت الذي جعل النساء شقائقا وأزال صنع الوائدات من الفلا، وجعلت تحرير العبيد عبادة زلفى تنال بها الجنان وتجتلى. هذا كتابك في البرية مشرق يحيي جهولا أو يقوم أحولا. لم يكشف العلماء سر حقيقة إلا وجاء بها كتابك أولا.